السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مسعود محمدي الشهير بناصح أمين. النهاردة جبت لكم سكريبت جميل جدا، إن شاء الله يعجبكم. السكريبت دوت ليه رابطين. هقول لكم طبعا في نهاية الفيديو أنه رابط اللي هتاخدوه، عشان الناس بتتفرج على أول فيديو وتمشي، معرفش ليه. الرابط الأولاني اللي هو التورنت، لما نفكه هناخد منه السكريبت بتاعنا ونروح على الإصدار بتاع النسخة بتاعتنا، نشوف احنا معانا نسخة كام. معانا من 16 لحد 20، لكن هو يمشي كمان على 15. طيب ما نفعش، ده المكرك ما نفعش، بتاخد الرابط التاني اللي هو بتاع الناس اللي عاملين السكريبت، وده تقريبا ب 19 دولار. زي ما انا بقول لك كده، هنا بتسطبه عادي خالص على النسخه بتاعتك، وهيقرا على النسخه بتاعتك مجاني. مجاني ترايل طبعا لحد ما يخلص ال 15 يوم ويقول لك اشتري. انا قلت لك طبعا ما استنيتكش لاخر الفيديو ولا حاجه. اول حاجه ممكن ان احنا نعمل ريديفورم ليه للشكل زي كده. تعالوا نشوف، هنلاقيه بعد ما سطبنا خلاص السكريبت، هنلاقيه موجود هنا. هنقدر نتحكم في الشكل بتاعنا من غير ما يحصل اي تشوه بالشكل زي ما احنا شايفين كده. طيب ممكن ان انا اتحكم من هنا كده، اقول له خلي الحركة بتاعت المجسم او الاتجاه اللي انا عايز اكبر فيه او اصغر فيه او اعمل فيه الديفورم، الريديفورم، يبقى من هنا كده. يبقى بحدد النقطة اللي هبدأ من عندها الشغل بتاعي. دي اول حاجة. يبقى كده ادي اول فايدة في السكريبت بتاعي. تاني حاجة، ازاي استفيد منه لو كان الشكل معقد عن كده شوية. لو حاجة زي كده مثلا، لو عايز اكبر الشكل ده من النص، اعمل ايه؟ بروح على المودفاير بتاعي ريدي فورم، وادخل على الاكس مثلا. هيجيب لي الاكس بتاعي، المحور الاكس هنا كده. احدد المكان اللي انا عايز اكبر من عنده او اصغر من عنده. يبقى انا كده حددت المكان من اتجاه الايه الاكس. ممكن اعمل جاب، يعني اقول له الحته اللي في النص دي ماليش دعوه بيها، اكبر بقى من على يمينها وعلى يمين شمالها كده، وبالشكل ده كده. يبقى بحدد الجاب، القيمه بتاعته بكتبها، واكبر واصغر من على اليمين والشمال. طيب ممكن الكلام ده استفيد منه لو انا لفيت الشكل كده وخليناه في الاتجاه الايه، اتجاه الزد بدل الاكس. هنا لو عايز اتحكم طبعا في ايه، في مكان النقطة اللي عايز اتحكم منها، زي ما عملنا في الترابيزة او في الشكل الاولاني. تمام. طيب تعالوا نرجع تاني لموضوع الاكس ده كده، ونشوف هنعمل فيه ايه. هنيجي من الفرونت فيو او من الليفت فيو، اسف، من الليفت فيو او بالشكل ده كده مثلا. نيجي نقول له حدد لنا في الاتجاه الزد. في الزد يبقى هنلعب في القيم بتاعة البارامترز بتاعة الايه، الاتجاه الزد بس. تمام. ممكن اقول له لا، خلي القطع بتاعي من اول هنا كده، مالكش دعوه باللي تحت، وابدا كبر او اطلع لفوق من المكان اللي انا هحدد من عنده. ابدا اعمل ديفورم للايه، للشكل من هنا كده. وممكن اقول له في جاب بقى، لو كان مثلا الشكل ده ليه ايد مثلا او حاجه، ايد تلاجة، ايد مكتب، ايد مطبخ، يبقى اقول له الجاب ده من عند في تحت الايد وفوق الايد كده، مالكش دعوه بيه. ابدا اشتغل لي بقى من ايه، من فوقيه. اقدر احرك الجاب بتاعي برضو لفوق او لتحت بالشكل ده كده. طيب لو عايز اعمل سكيل بقى، اعمل نفس الامر تاني، واقول له بدل ريدي فورم هختار سكيل. السكيل هنا في ميزه جميله قوي، ان انت لما تيجي تعمل سكيل لاي حاجه تانية بتبوظ معاك، هتلاقي الشكل المجسم نفسه بقى مش طبيعي. انما هنا سكيل ما بيأثرش على اي حاجه. سكيل هتعمل سكيل، ممكن تعمل سكيل للمجسم كله، ممكن تعمل سكيل في اتجاه معين بالشكل ده كده. ادي اول حاجه. الحاجه التانية، لو عايز ان انا
اغير من قيمة البارامتر، او اغير المكان اللي انا عايز ابدأ منه السكيل برضو بنفس الطريقة كده. اقول له البيز اكس هنا، احطها كده واغير بالشكل ده كده. طيب ممكن اعمل سكيل للمجسم ككل. لو انا جايب بلوك مثلا من مكان وحاسس ان هو صغير عايز اكبره بحيث ما يبص مني، ممكن ان انا اعمل ايه، اقفل على البارامترز بحيث ان انا لو غيرت في اي قيمة هيغير في القيم الباقية كلها. يا رب يعجبكم السكريبت، وان شاء الله مش هسيب بقى الرابط تحت اسفل الفيديو. هسيب الاسفل الفيديو ده هو بس التراير، لكن التاني هتطلب مني في الفيس وانا اجيب لك الرابط ان شاء الله، عشان ما ينفعش ارفعه هنا. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أعجبكم الفيديو لا تنسى دعمنا بلايك والاشتراك في القناة.